بسم الله الرحمن الرحيم أصحاب الجنة إليك يا خير البرية سلام حديمك الذي كفيته الملم إليك يا خير البرية سلام خادمك الذي كفيته الملم إليك يا خير البرية سلام خادمك الذي كفيته الملم صلى عليك أبدا مع سلام في الآل والأصحاب ربنا الصلم وازد مقام دونه كل مقام يا نور كل عابد صام وقام أنت الذي أحرينا من الظلام بك لنور من هباك بالكلام بشرك الجميل يا خير إمام بما نويت فيك زاهي ذات من أنت النبي والرسول والهمام بك انقياد الصالحين بالزمام لك لدى رب الورى كل مرام لك به يا سيدي أسنى احترام جاد لنا باق تعالى عمنا بك فأنت سيدي خير الأنام نويت شكره عليك كل عام وكل شهر والكتاب لي دعم نويت شكره عليك بقلام وغيرها يذا يوامع الكلام هديتي خذ كرما بلا انصرام يا كائدا لي من إلهك المرم تبت لرب زائرا بذا النظام لك وقبله هبوت بعزم تبت لرب زائرا بذا النظام لك وقبله هبوت بعزم تبت لرب زائرا بذم نزم لك وقبله هبوت بإزم